عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا مولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا
وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباكر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك
وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النكي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله तमाम मरहूमीन दी बख्शिश कीजिए और बिलाखस मौलाना साजिद साहब दे वालिद बुजुर्गान और जितने भी इन्हें दे बुजुर्गान दुनिया तो चले गए उन्होंने दी बख्शिश कीजिए बावाज़ बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा अदखिलना इलल कबूर सुरूर अल्लाहुम्मा अग़नि कुल्ल फ़कीर अल्लाहुम्मा अश्फ़ि कुल्ल जाहिल
اللهم اكس كل ريان، اللهم اكس دين كل مديون، اللهم فرج كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل عسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغنائك، اللهم غير سحالنا بحسن حالك، اللهم اجز عنا ديننا واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير. رحم اللہ کریم اللہ پروردگار اللہ علیہ محمد عظمت دواستے قبلہ مولانا ساجد صاحب دے تمام اپنے بارگاہ قبول و مقبول فرما، علماء ذاکرین دا بڑے اپنے بارگاہ قبول و مقبول فرما، جتنا انہا خرچ خراجات کیتے خداوندہ اپنے بارگاہ قبول و مقبول فرما، خداوندہ علیہ محمد عظمت دواستے نہ دے جتنے بھی رشتہ دار دنیا تو چلے گئے جو آزادار مولا مظلوم کربلا جنہ مومنین حصہ لے خداوندہ انہاں دے تمام بزرگان دے روح کو احسان فرما، انہاں دے درجات بلند فرما، خداوندہ مولانا صاحب دے توفیقات خیر اضافہ فرما، انہاں دے بچہ دے عمرہ دراز فرما، انہاں دے بچہ ہر قسمی آفات و بلیات تو محفوظ فرما، انہاں کو رزق وافر اور حلال عطا فرما، خداوندہ سارے بارے آقا دے ظہور تعجیل فرما، امام علیہ السلام صاحب کو زیارت دے قابل بڑا، مرر تو پہلے سکو تو بدی توفیق نصیب فرما، خداوند علی محمد عظمت دواستی کہہ دے ملت جعفریان کے بنا سید ساجد علی نقوی دی عمر دراز فرما، انہوں دے توفیقات خیر جزافہ فرما، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم وساہل مخرجہم بر محمد وآل محمد صلوات.